لقيت تواجه معكلة في عدم تنزيل فيديوهات يوتيوب، فهذا ما يحلها. تأكد من أن جهازك عنده اتصال إنترنت مستقر سواء عبر واي فاي أو بيانات لارف حسب المتاح. افتح التطبيق واضغط على أنت في أسفل اليمين، ثم اضغط على أيقونة الإعدادات اللي تشبه الترس في الزاوية العلوية اليمنى. انزل إلى القسم المسمى دز بلا اتصال أو التنزيلات في الخلفية. تحقق مما إذا كان خيار التنزيل عبر واي فاي فقط مفعلا. إذا كان كذلك قم بإيقافه. إذا لم يحل هذا الضبط المشكلة، جرب تحديث التطبيق أو إعادة تعيينه. على جهاز ايفون، اغلق التطبيق تماما ثم اذهب الى الاعدادات، عام مساحه تخزين ايفون، ابحث عن التطبيق واختر ازاله التطبيق. اكد العمليه ثم اعد تثبيت التطبيق من متجر التطبيقات. هذا يمسح الملفات المؤقته والذاكره المؤقته، مما قد يحسن الاداء.